السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم شباب؟ نرجع بعد انقطاع، طبعا مو انقطاع، هو توقف، كان لان توقف الدوريات واخذنا استراحة لان قدمنا موسم كبير سواء بالفيديوهات وبالتصوير، تعبنا به هواي. ف ان شاء الله انطلاقة موسم جديد ورجعنا وياكم بهذا الموسم الجديد. الف الف مبروك جماهير ريال مدريد اللقب السادس، السوبر، كأس السوبر الاوروبي، لقب مستحق كالعادة. ما نقدر نقول انه ريال مدريد من ياخذ لقب ما نقدر نقول انه اللقب غير مستحق، ومثل ما شفنا كلنا وهو هذا الريال انه دائما الشوط الاول بالنهائيات، اغلب النهائيات الشوط الاول ما يقدم اداء جيد والكل راح يقول الريال راح يخسر، لكن يعني مبينه انه الريال تعودنا عليه دائما الشوط الاول ما يقدم بالسوبر. فهذا الاشياء يعني هذا رابع نهائي، هاي اول معلومه، انه هذا رابع نهائي ريال مدريد ما يتلقى اي هدف. لعب ويا ليفربول ولعب ويا فرانكفورت ولعب ويا بروسيا دورتموند ولعب ويا اتلانتا اليوم. هاي اربع نهائيات ما يتلقى اي هدف، فاز واحد على ليفر واثنين اثنين اثنين البقيه. طبعا كنا نعرف مثل البدايه، فالفيردي سجل الهدف الاول، نقطة التحول بالمباراة قبل ما نطب الاهداف واهداف الريال وسيطرة الريال، نقطة التحول هو كورتوا، مثل ما دائما وكل لعبة نقول هو كورتوا نقطة التحول بريال مدريد. التصدي مالته دقيقة 46 بداية الشوط الثاني، تصدي اسطوري بصراحة، يعني ايش قد ما اقول عنه اسطوري قليل. الكرة رايحة هدف كانت وصداها، وهي اللي صارت نقطة تحول من وراها اندفع الريال. فيني طبعا البلندور، انا اشوفه الفيني باستحقاق وجدارة، يعني ما اعتقد اكو احد غير فيني يستحق البلندور. سوى جملة تكتيكية حلوة وراوغ بداية اللعبة وانطاها الفالفيردي، سجل الهدف الاول. ثم شفنا بالهدف الثاني ما صار اناني، لعب مبابي، حاول ينطيها باص لكن مبابي كان متاخر على الكره او متقدم، فراحت الكره ورجع بلينغهام لعبها مبابي، مبابي يسجل اول اهداف مع الريال. تعبتنا هاي اللقطه مال مبابي وفرحه مبابي، تعبنا هواي، كنا ننتظريها وهواي هواي انتظرناها، لكن الحمد لله اجى مبابي. هجوم الريال ناري ناري ناري، راح يكون موسم قادم راح نعاني دفاعيا، اعتقد دائما اقول انه راح نعاني دفاعيا، ما صارت صفقات دفاعيه وطلع ناتشو وراح نعاني دفاعيا بصراحه، خاصه من يعني اشوف كارفخال كبر بعد، يعني مو مثل قبل، راح نعاني دفاعيا، لكن هجوميا الريال جدا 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 راقي وراح يكون مكان الاهداف. طبعا اتلانتا قدم مباراة جيدة انا اشوفها، والتكتيك اتلانتا يعني التكتيك يلعبون على الملم، يعني شفت تدوير الكرة والباصات ويحاولون تحويلات مالتهم، خاصة بالشوط الاول كانت كلش يعني حرمت الريال من الكرة بكثرة. وريال مدريد اذا ما تجيك يعني مرتدة، فقدنا كروز بهاي اللعبة لان دائما كروز هو اللي يبدي بالهجمة ويفتح اللعب، ففقدنا كروز، لكن بالشوط الثاني كان ريال مدريد على العال، فالفيردي، بلينغهام، مبابي جونيور، منو كورتوا اكيد هو الحرس القديم للريال. الف مبروك جماهير ريال مدريد، مبابي اول اهداف مع ريال مدريد. لا تنسون تخلون لايك للفيديو واشتراك بالقناة ومتابعة للحساب اكيد، وان شاء الله يكون موسم جيد لريال مدريد ويكون موسم جيد لمبابي، على مود يعني احنا انتظرنا هالصفقة هواي فنريد نشوف ثمارها. في امان الله، خلونا لايك، شكرا لكم.